حلقات تطور الخط العربي، وهذا الموضوع يعني أنا قدمته لكذا جامعة من جامعات أمريكا هون، ورح حاول إني أبعته كمان هذا الفيديو لبعض الجامعات العربية للحصول على براءة اكتشاف أو رسالة دكتوراه ولو فخرية يعني بالموضوع، بحيث إنه هذا الموضوع يجب أن يدرس بالجامعات العربية حتى بالجامعات العالمية، خصوصا إن هذا الموضوع يخص فقط تطور الخط العربي. راح أورجيكم هذا الريبورتاج يلي بيحكي فيه بعض الدكاترة المخطوطات القديمة، وشوف شو بيقول. أول خط تقريبا كتب فيه المصاحف هو بالخط الحجازي. أبوريكم نسخة. هذا الخط الحجازي واضح قدامكم، وبين الآيات يحط بعض النقط. شوفوا ركزوا بالخط، الحروف المائلة. وهذه نسخة أيضا من الخط الحجازي. شوفوا مثلا هنا من، هذه من، شوف النون جاي كأنه حرف راء، وهنا الأرض شوف الحرف الراء كأنه جاي ايش؟ دال. هذه من نسخ الخط الحجازي. الخط النبطي اللي حطيت لكم صورة متأثر جدا بالخط الأرامي، والخط الحجازي أيضا متأثر بالخط السرياني وهو وليد، ولكن الخط الحجازي تأثر وتلاقح مع الخط السرياني ونتج عنه الخط الكوفي. ركزوا. وأول ظهور حقيقي للخط الكوفي على قبة الصخرة بالمسجد الأقصى بعهد عبد الملك بن مروان بالدولة الأموية طبعا. هذا أول ظهور للخط الكوفي، والخط الكوفي كما نعلم أنه هو مزيج بين الخط الحجازي والخط السرياني. وهذه رسمة الخط الكوفي بهالشكل هذا. والمصحف الموجود بالقاهرة مصحف عثمان اللي هو المشهد الحسيني، في بعض الزخارف وبعض الصلبان والتعشير وضع علامة بعد 10 آيات. هذا الحركات والزخارف وهو الخط الكوفي أيضا ما كان موجود بالخط العربي الحجازي أبدا. أوريكم الآن هذا المصحف الموجود اللي هو مصحف المشهد الحسيني. شوفوا هنا يعني بهالتعشير يسمونه زي الصليب، هذه مكبرة محطوط كل بعد 10 آيات. ونوع الخط هذا يختلف نهائيا عن الخط الحجازي، ما له علاقة، هذا خط كوفي. وبعدين شوفوا الصورة، هذا المصحف شوفوا كبره ضخم جدا، هذا وزنه 80 كيلو. 80 كيلو لم يذكر انه بالثقل، يعني 80 كيلو انت عارف كيس اسمنت 25 كيلو. الزلمة عم يحط تقييم مصحف الجامع الحسيني بالقاهرة ومصحف اسطنبول اللي تم وضعه بمتحف قاب سراي باسطنبول، واعتبروه انه هو من مصحف الائمة العثمانية، وهداه محمد علي باشا بسنة 1811 للسلطان العثماني كهدية. عم يهديه شيء ذو قيمة، أقدم مصحف موجود بمصر، ومن المفروض أنه يكون هو المصحف اللي أرسله الخليفة عثمان لعبد الله بن سرح وقت اللي سلموا حكم خلافة مصر وعزل عمرو بن العاص بسنة 27 هجرية، وقامت الدنيا وقعدت. وكان سبب مقتل الخليفة عثمان انه في كثير ناس من الصحابة اللي كانوا موجودين بمصر بهذاك الاثناء كانوا محتجين على ولاية عبد الله بن سرح اللي كان مهدور دمه. ونحن ما بدنا ندخل بتفاصيل القصة، ولكن بما انه الخليفة عثمان هو اللي ارسل المصاحف لأئمة الامصار، وكان سبب اختلاف القراءات انه الناس كانوا حافظين المصاحف بالصدور، ووقت اللي عم يحاولوا يستظهروها بفتح البلدان الجديدة بيكتبوا مصاحف جديدة بيتم بعض الاختلافات، فاحتج الناس على
الناس اللي عم يحاولوا يصيغوا القرآن بصياغات مختلفة، وأرسلوا رسالة للخليفة إنه الحق المصحف القرآن عم يزاد فيه وينقص فيه ويختلف فيه، فحب إنه يجمع الناس كلياتها على مصحف واحد، فطلب من الجميع إنه يرسلوا له المصاحف الموجودة عندهم وحرقها أبادها كلياتها، واستنسخ مصاحف جديدة. هلا في ناس بيقولوا 4 6 8، ولكن أنا برأيي إنه كانوا بالعشرات. يعني بما إنه أذربيجان كان سبب الاختلاف فيها، كان المفروض يكون في نسخة بأذربيجان أرسلت لأذربيجان، علما إنه النسخ اللي ذكرت بالكتب التاريخ إنه في نسخة راحت لدمشق، في نسخة راحت للمدينة، في نسخة راحت لمكة، في نسخة راحت للعراق، علما انه الخليفه علي بن ابي طالب كان موجود بالعراق بهذيك الفتره باثناء خلافته وخلافه مع الامويين الموجودين بدمشق، فالمفروض انه الخليفه علي بن ابي طالب يكون عنده منه نسخه موجوده بالعراق، فما في داعي ارسال النسخه ثانيه الا اذا كان تم ارسال النسخه اللي كانت موجوده عند علي بن ابي طالب للخليفة عثمان وإتلافها وأرسال واحدة جديدة. هذا الشيء ممكن يكون حدث، ولكن من المستحيل أنه يكون في هناك أي إقصاء لأي مدينة أو لأي دولة تم جمعها بمساحة جغرافية لخلافة الخليفة عثمان بن عفان. علما إذا بنروح ننظر الخريطة الثانية بنشوف توسع الدولة الإسلامية أثناء خلافة عثمان بن عفان، بنشوفها إنه واسعة جدا لحتى تقدر ترسل مصاحف. يجب أن ترسل مصاحف لجميع هذه الدول، مو بس بدك تخصص 4 مصاحف أئمة فقط لا غير. وتم استنساخ المصاحف الأئمة من مصحف زوجة الرسول حفصة بنت أبي بكر، وتم طلب هذه النسخة مرتين على فكرة بالتاريخ، مرة عن طريق الخليفة عثمان وتم استنساخ المصاحف الأئمة، وتم إرسال المصاحف الأئمة للأمصار ما ذكرنا، والمرة الثانية في العصر المرواني وقت اللي تم طلب مصحف حفصة زوجة الرسول مرة أخرى من قبل مروان بن الحكم، وتم استنساخ النسخة الجديدة في عصر مروان بن الحكم، وإرسال هذه النسخة الجديدة للأمصار مرة ثانية بالرقعة الجديدة يلي وصل إليها الحكم الأموي. يعني إذا بنروح نشوف الأمويين إلى أين وصلوا، بنشوف إنه الأمويين وصلوا إلى الغرب في إسبانيا وبعض الدول الأوروبية، يعني مو بس فقط إسبانيا، وإلى الشرق وصلوا إلى باكستان والهند الغربية. وهالمساحة الهائلة، وحتى في الشمال يعني وصلوا إلى بلاد قفقاز، والجنوب لليمن وبعض الدول الجنوبية الأفريقية، المناطق اللي نحن اليوم بنسميها الدول الإسلامية. على كل هالمساحة الكبيرة جدا يجب أن يتم إرسال مصاحف موحدة لجميع هذه الدول، وتم إرسالها فعلا، ولكن الاختلافات اللي صارت في القراءات فيما بعد، واللي بعض الناس بيحصوها ب10 قراءات، أنا شخصيا كشخص يعني متواضع جدا حصلت على أكثر من 27 قراءة، علما أنه قراءة مصحف عثمان تختلف عن القراءات ال27 كلها. وأنا وضعتها بموقع على الفيسبوك، ممكن الجميع ينتسبوا للموقع ويقروا قراءة مصحف عثمان. أنا وضعت النص الآية كما هو موجود في مصحف عثمان من دون أي إضافات. تحت منه مباشرة بتشوفوا ترجمة عصرية للنص،
واذا كان في اختلاف بالاحرف او بتشكيله، انا حطيت الملاحظات كلياتها علما انه انا مالي، يعني انا مجهود شخص واحد ممكن يوقع بالغلط او بالسهو، فسهيت عن بعض الاماكن اللي انا ما قدرت اشوفها، ولكن بقدر المستطاع حاولت اني اضع القراءه، والعمل هذا يعني استغرقني اكثر من 3 سنوات عمل، علما انه ما حدا ساعدني فيه، يعني ما في انه والله شخص ثاني اجى قدم مجهود الجهد تبعه وقال لي انا ممكن يساعد، لا، مجهود شخص فردي اللي هو انا اللي قمت بوضع القراءه يلي الموجوده على المصحف، علما انه المجتمع الاسلامي، المؤتمر الاسلامي باسطنبول، وقت اللي صور المصحف بالالوان ووضعه في كتاب، حاول انه يترجم القراءة الموجودة على الصحف، وذكر انه في بعض الاختلافات، ولكن ما وضع القراءة، يعني ما قارن التشكيل نهائيا، علما انه هو اعترف انه هذا المصحف منقط، واعتبره انه يعود الى القرن الثالث بسبب وجود الصلبان، والتقرير اللي شفناه بشوي من الدكتور الكويتي كمان عم يحكي نفس الحكي، انه بما انه الصلبان كانت موجوده بنقط نجوم ما بين الايات. هذا كلام غير صحيح، وهذا قمه الغباء في تعريف تطور الخط العربي. رح نورجيكم اليوم كيف الخط العربي تطور بشكل منهجي، مو بشكل عاطفي، انه طالما النجوم بين السور بين الايات كانت بشكل صلبان معناتها هذا شيء حديث او قاموا فيه بالعصر الاموي، لا. ممكن الصحابه الاول اللي كانوا موجودين بالمدينه كانوا نصارى من الانصار قبل ما يدخلوا بالاسلام، وقت اللي دخلوا بالاسلام بلشوا يكتبوا لانه هن بيعرفوا الكتابه، بيعرفوا الخط، فكتبوا المصاحف وبطريقته، لانه كانوا يكتبوا الاناجيل قبل ما يكتبوا المصاحف، فكانوا يتبعوا طريقه وضع الصلبان فوضعوها سهوا او من دون تفكير. يعني بما انه الرساله المحمديه تتم الرساله العيسويه، فلذلك ما كان في عندهم اي اختلاف بوضع الصلبان بدل النجوم بين الايات. فهذا كلام يعني عيب انه يدرس في الجامعات عنا، مثل الكلام وقت اللي بيحكوا عن التنقيط الاعجامي. على فكره في فرق بين تنقيط الاعجام وتنقيط التشكيل. راح نحاول هلا نورجيكم الحروف العربيه اللي هي الابجديه العربيه، والاحرف العربيه اللي هي الف ب ج د ه واو زين ح ط ي ك ل م ن س ع ف ص ق ر ش ت ف خ ض ض ذ. ممكن في تخبيص شوي بنهايه تسلسلات الحروف الثانيه الاخرانيه، ولكن هذا يعني انا يعني ما عم بتبع الابجد هوس ولا الاي بي تي سي، وانما وضعتهم بحيث ان يتذكروا انه 28 وما اسهى عن ذكر واحد منهم، علما انه في حرف 29 موجود باللغه العربيه اللي هو الهمزه، والهمزه بتيجي على الالف وبتيجي على الواو وبتيجي على صاد وبتيجي على الياء. الهمزه هي تمت اضافتها فيما بعد، يعني بيقول 400 هجريه، يعني ما كانت معروفه نهائيا في القرن الاول والثاني والثالث، يعني للرابع حتى دخلنا في موضوع الهمزه. لذلك ما راح نحكي بالهمزه نهائيا اليوم، بدنا نحكي ب 28 خط الاساسيات اللي هن موجودين،
ولكن من دون همزه، الهمزه النهائيه. الخط الكوفي وعلماء ألمانيا وحتى علماء العرب عم يحاولوا بقدر الإمكان يقولوا إنه الخط الحجازي أقدم من الخط الكوفي. والسبب بهذا الإصرار هو إنه أنت ما تقدر تعرف وين هي مصاحف الأئمة. إنه المصحف الأول الذي أرسل من طرف الخليفة عثمان للأمصار اللي هن بالعشرات وليس 4 أو 5 أو 6 أو 8 مثل ما بيعلمونا بالمدارس، لا بالعشرات. ليش؟ لأنه الرقعة الجغرافية اللي وصل إلى حكم الإسلام في عصر الخليفة عثمان مثل ما شفنا قبل شوي بالخريطة كانت واسعة جدا لحتى تقدر تبعث لكل هذه الأمصار، خصوصا أذربيجان اللي هي سبب المشكلة. جمع الخليفة عثمان جميع المصاحف وأحرقها. بعض مريضين النفوس والضعفاء والغيورين أو مثلا يلي مفكرين إنه الخليفة عثمان عم يحاول ينقص أو يزيد بالمصحف راحوا خبوا مكتباتهم، وتم اكتشاف آلاف النسخ من المكتتبات المخبأة والتي تختلف عن مصاحفنا اليوم في بعض الكلمات والأحرف. تم تخبئتها بجامع الكبير بصنعاء، ولأنه تم تخبئتها بجامع الكبير بصنعاء وتم اكتشافها اليوم، بلشوا المغرضين والناس اللي بيكرهوا الإسلام يظهروا هي المخطوطات على أساس أنه هناك تحريف للقرآن. يعني إذا بتروحوا بتشوفوا مخططات ومكتتبات الإنجيل اختلافاتها بين التراجم والإضافات اللي كانت على الهوامش وصارت من صلب الإنجيل والتوراة، وفي 16 كتاب محذوفين من النسخة الكاثوليكية القديمة عن الإنجيل الموجود عند كينج جيمس الملك جيمس البريطاني. 16 كتاب تم إلغائهم أثناء الترجمة وانتقال الكنيسة. على كل نحن ما لنا فايتين بمواضيع الإنجيل، عم نحكي عن مواضيع المصاحف واللغة والخط العربي. على كل خلينا نشوف الأحرف كيف تطورت وكيف إنه راح برهن لكم كيف إنه الخط الكوفي أقدم من الخط الحجازي. بالخط الكوفي حرف الألف يكتب هكذا. راح تتفاجئوا إنه هذا مثل اللام المقلوبة، هي ببداية الحرف مثل ما تكونوا شايفين هون. هذا خط كوفي وهي الألف. بالخط الحجازي صارت العكفة قصيرة ومايلة. ليش عم يميلوا الخط؟ لحتى يوسعوا كلمات أكثر. الخط الكوفي كان بيستخدم ريشة القصبي. بالخط الحجازي صارت تستخدم فقط عصاية الريشة ذات نفسها، يعني ما عاد في داعي تحط لها قصبي، فلذلك صار الخط رفيع. أما بالخط الكوفي كانت تكتب بما إنه قصبي الألف هكذا بهالشكل هذا، وبتكون هون كاملة غامضة يعني إذا نمسك الحوارة بهالشكل هذا ونكتب هي الألف. بالخط الحجازي صارت الريشة عبارة عن نقطة فصارت تكتب بهالشكل هذا. الفرق بين الألف هاي وبالألف هاي اختلاف
نوع الريشة. أما بالنسبة لتطور الخط الحجازي إذا بتشوفوا كمان بالنسخة المتطورة أكثر صارت بهالشكل هذا، وهذا الشكل اللي انتقل لنا. يعني إذا بدنا نشوف تطور الخط بشكل زمني تطور من هون لهون لهون وصلنا هيك، وهلا نحن عم نستخدمه هيك. هي بالنسبة لحرف العين. هلا بنروح على حرف ثاني من الأحرف اللي تطورت واللي لازم نحن ننظر لها بالأبجدية. مو كل الحروف تطورت لأنه الحروف كلياتها استمر. لا، بالنسبة لحرف الهاء، حرف الهاء له استخدامات كثيرة. بتشوفوه ببعض المخطوطات عبارة عن مربع مقسوم، هذا حرف هاء تشوفوه بهالشكل، وتطور إلى شكل هذا. بعض المصاحف بتكون بهالشكل هذا، دويرتين جوات بعض، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. بتشوفوه ببعض الأماكن كمان عبارة عن دويرة ودويرة ثانية خارج الدويرة الداخلية، يعني واحدة جواتها واحدة خارجها. كمان بتشوفوه بهالشكل هذا ببعض المصاحف. بالنسبة لحرف الهاء تطور كثير حتى لدرجة انه نزل لتحت بهالشكل هذا. هذا نوع من انواع التطور، علما انه هذا نفسه عبارة عن هيك وهيك، كتب بهالشكل هذا كمان. هذا تطور خاص اتنقل وكل خطاط بيكتبوا ما بتقدر تزبطه بعصر، فلذلك ما راح ناخذ فيه حرف الهاء كلياته على بعضه لانه فايد بعضه، كل واحد بيرسم شكل. نروح على الأحرف اللي فعلا دخلت في موضوع التطور اللي هو حرف النون. حرف النون بالخط الكوفي يكتب بهالشكل هذا. شوفوا بتفكروا حرف الزين، يعني اليوم الزين تبعنا نحن نكتبه بهالشكل، هذا حرف الزين، هذا حرف النون. ولكن حرف النون بالخط الحجازي صار بالشكل هذا، صار انحناؤه دائما، ما عاد له العكفه هي اللي تحت هي والكسره هي، صار بهالشكل هذا. والنقطه تبعه كمان تجي هون، تطورت صارت النقطه هون، صارت النقطه بالبيعه هون، كانت على سن الحرف، تطور بهالشكل. واليوم بنقول نحن بالشكل هذا. هذا تطور حرف النون. كوفي، حجازي متقدم الآن. هلا بالنسبة للحروف الثانية اللي تطورت غير الألف والنون، في عندنا حرف الحاء والجيم والخاء. حرف الجيم بالخط الكوفي يكتب بهالشكل هذا، بأول الحرف بأول الكلمة بهالشكل هذا، بنص الكلمة بهالشكل هذا، بآخر الكلمة. حرف الحاء. حرف الجيم تضاف إليه نقطة هون على السن تماما، مو من تحت من هون. حرف الخاء يضاف له شحطة هون، والحاء
عالي. هذا بالنسبة لحرف الحي. تطوره بالخط الحجازي، الحي كبداية مظبوط ما اختلف، بالوسط صار بالشكل هذا، واليوم نحن وين؟ يعني هذا التطور، وبنهاية الكلمة بهالشكل هذا، ما عاد يطلع بهالشكل هذا، إنما بالشكل هذا. ونقطة الخيل تجي هون، نقطة الجيم تجي هون، اختلافها بين نقاط الجيم والحي والخيل بالكوفي وبالحجازي. هذا تطور من هون لهون لليوم. هذا بالنسبة لحرف الجيم والحي. هلا بالنسبة لحرف الشين، حرف الشين الخط الكوفي سن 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 نقطة نقطة نقطة. هذا الخط الكوفي. الخط الحجازي سن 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 نقطة نقطة نقطة. النقاط ما عاد صارت على سنون الحرف، وإنما صارت فوق الحرف. هلا في شيء اسمه بعد ما انتهينا في عندنا حرف القاف. حرف القاف كمان تطور. حرف القاف الكوفي له شحطة من تحت من هون. هذا قاف كوفي. بالحجازي نقطتين من فوق. تطور من وإلى وحتى اليوم. حرف القاف بنهاية الكلمة بيجي بالشكل هذا. أو الشحطة بتيجي هون. هذا حرف القاف. حتى بوثيقة برمنغهام إذا بتدققوا فيها بتشوفوا الحرف هذا موجود بالوثيقة. هذا كوفي اللي تعتبر اللي كتب يصيغت فيها مصحف عثمان اللي موجود باسطنبول ومصحف الحسيني اللي موجود بالقاهرة. هي القاف في نهاية الكلمة. في نهاية الكلمة بخط الحجازي القاف عكفته بتروح على اليسار أكثر، هون تنتهي هون، إلى درجة إنه القاف الأخيرة هي العكفة التغت وصارت بيومنا هذا بتكتب بالشكل هذا. هذا بالنسبة لتطور حرف القاف. هلا بالنسبة للتنقيط العمودي والتنقيط الشاقولي، التنقيط العمودي موجود دائما بالخط الكوفي. الخط الحجازي فيه بالبداياته كان في تنقيط عمودي، بعدين تطور وصار تنقيط أفقي بالمراحل الثانية. فلذلك بدنا ناخذ حرف الياء بأول الكلمة. إذا في عندنا حرف الياء، هي حرف الياء، نقاط الياء بيجوا نقطتين شكل عمودي فوق بعض، والقاف
مثل ما قلنا القاف عبارة عن نقطة واحدة تحت القاف. تطورها الخط الحجازي صارت نقطتين أفقيات وليس عموديات. الياء بالحجازي نقطتين بشكل أفقي، وإذا كانوا بشكل عمودي بيكونوا بعيدين جدا عن سن الحرف. كوفي حجازي. بالنسبة لحرف الشين مثل ما قلنا بالكوفي نقاط الشين بيجوا على السنون على السن. بالحجازي الشين بيجي 3 نقاط أفقية فوق الشين، تطورت إلى نقاط بشكل 8، تطورت إلى حرف 8 تمام. يعني تطورت من هون لهون لهون لهون. هذا خط الزمن. هذا بالنسبة لحرف الشين. حرف التاء مثل حرف الياء، ولكن النقطتين العموديات بيجوا فوق السن، أصبحوا بالخط الحجازي نقطتين بهالشكل هذا، وصلتنا اليوم بهالشكل هذا. هي بالنسبة والثاء كمان بالكوفي 1 2 3 فوق بعض، مو مثل الشين كما شفنا هون على السنين. هون معنا سن واحد فحطوها بشكل عمودي فوق السن. بالخط الحجازي صاروا 3 جنب بعض، تطور أكثر بشكل هالشكل، تطور أكثر 8. هذا هو تطور حرف الثاء. وهذا الفرق بين التنقيط العمودي والتنقيط الأفقي وتطور الثاء والشين إلى 8 في نهايتها بدل وضع النقط. حتى التاء بدل ما يحط نقطتين صار يحط شحطة، والياء بدل ما يحطوا نقطتين صار يحطوا شحطة. يعني دمجوا النقطتين بشحطة والثلاث نقط ب8. هذا تطور لحتى تعرفوا شلون تطور الخط من مرحلة إلى مرحلة. وفي أحرف مذكورين بالمصحف، أعطيكم 4 منهم، علما إنه هن 7، وتطوروا بحيث إنه آخر وحدة كانت بالتطور هي حتى. نشوف يعني هلا انتم بتروحوا بتشوفوا المصاحف، عندنا كلمة على وحتى وعسى وأولى. هدول ال4 أثناء التطور بالكوفي. إذا بتروحوا على مصاحف الكوفية بتشوفوهم كلياتهم هدول بيجوا بالألف الممدودة، تكتب على وحتى وعسى وأولى، تكتب بهذا الشكل. أولى الألباب، عسى ربك، حتى وعلى، هدول يكتبوا بالألف الممدودة. حتى رشاد خليفة وقت اللي عمل إحصائه لموضوع 19 على مصحف حفص عن عاصم، وقع بالأحرف ال3 التالية: الألف والياء والنون. بالنسبة للألف والياء إذا بنروح بنقلب بمصحف حفص كل الكلمات حتى وعسى وعلى وأولى إلى ألف ممدودة، بنشوف إنه بلش يقبل القسمة على 19. ليش؟ لأنه في عندي منها آيات بتبلش ألف لام ميم،
سبع صور. هو رشاد خليفه شو قال انه اذا بتجمع الالفات واللامات والميمات بالسبع صور اللي بتبلش بالف لام ميم بتشوفهم مجموعهم النهائي بالقسمه على 19. انا سويت الحكي هذا يعني حتى سويناه نحن قبل الكمبيوتر، انا ووالدي سوينا هذا الحكي قبل الكمبيوتر، يعني احصاء يدوي. اكتشفنا انه رشاد خليفه ارقامه غير صحيحه. حاول ابي يتصل في تليفون، كان لساته هون باريزونا بمدينه تويسان، لساته حي يعني حي وزق الزلمه، اتصل فيه ما رد يجاوب عليه. قلنا له ليش ما عم ترد؟ بمكالمه ثانيه قال انا خايف في ناس عم بدهم يضايقوني. المهم ما قدرنا نتصل فيه. بعدين بعد فتره اعلن انه هو رسول وما رسول، يعني طالما انت رسول معناتها المفروض انت ما توقع بالغلط. طالما انت رسول ورسول الميثاق المفروض ارقامك كلها تكون مضبوطه، وعند منك وحي جاي يعطيك الوحي ويعلمك شلون تحصي الالف والياء والنون يلي انت ما عم تقدر تحصيه. انت رسول المفروض فيك كرسول تعرف تحصيه، مو يجي واحد مثلي يعلمك كيف تحصيه. احنا اكتشفنا انه تطور الخط العربي غير قراءة الألف والياء. هلا بالنسبة لحرف النون هذا موضوع ثاني بنحكي فيه بموضوع ثاني، وبورجيكم النون الناقصة اللي ما قدر يعدها. بنون والقلم عم يقراوا عم يناقشوا معه وحدة، ورجيناه وين الوحدة الناقصة. على كل هذا موضوع ثاني شائك ما راح نفوت فيه هلا، بنفوت فيه بعدين. المهم نحن عم نحكي عن تطور الخط العربي، وهذا الموضوع انا عم اقدمه رساله دكتوراه. يعني هدول اللي عم يعلموا الناس في الجامعات المفروض ياخذوا المحاضره تبعنا اليوم ويحطوها ليدرسوها للناس لحتى يعرفوا كيف الخط العربي تطور، وكيف ان الكوفي اقدم من الحجازي. علما انه العلماء اللي يسمون علماء في عندهم في هناك محطات مدعومه من الصهيونيه العالميه، بيروحوا بيجيبوا واحد حاقد على الدين الاسلامي بيحطوه بيساووا له موزية، بيساووا له برنامج، طول البرنامج ساعه ساعتين، هالساعتين هذول مو بس ساعتين بشكل اسبوعي. يعني كل اسبوع عنده ساعتين يطلع على المحطه تبعه ويبعبع ويحكي على كيفه شمال وشمال ويمين، ويدعي انه القران محرف، ويدعي انه ويروح يجيب لك واحد حمار بدنب، اوكي، ويسميه عالم ويسميه دكتور، علما انه هو لا دكتور ولا عالم. وبيجوا بيقولوا لك انه المصاحف القديمه غير منقطه. هي وثيقه برمنغهام قدام منكم، ما عم تشوفوا النقط؟ هي النقط، هي هون نقطه وهون نقطه وهون نقطه وهون نقطه، وانتم عم تعترفوا بوثيقه برمنغهام، علما انه وقت اللي بيحطوا لكم اياهم هدول الوثائق على فكره بيموهوا لكم الصوره لدرجه انه انتم ما تشوفوا شيء ولا تشوفوا النقط. ولازم تعرفوا انه كل مخطوطه، بورجيكم عن بعض المخطوطات، كل مخطوطه غير منقطه بيكون مزيفه ومزوره، او الخطاط حديث حاول يقلد مخطوطه قديمه وزال عنها كل النقط وقال لك هي قديمه. لا، ومو بس بيقول لك قديمه، بيقول لك كمان عملوا عليها فحص كربون 14. يا جماعه انا عم درسكم هالموضوع هذا بالجامعه، لازم هاي المحاضره تنحط بالجامعه. الفحص الكربوني 14 ما بيصير الا على مواد عضويه، يعني لازم يكون على الجلد، على ورق الرق ما بيمشي حاله. اوروبا كلياتها ما عندهم من المقدره تساوي فحص كربون 14 لو حتى على الحبر العضوي. الدوله الوحيده اللي توصلت اليوم الى استخدام الكربون 14 على الحبر العضوي هي الولايات المتحده الامريكيه وبس. وهذا الشيء صار بال 2018، يعني ما كان قبل. وكل التصريحات اللي بيصرحوا لكم اياها
على مخططات قديمه انه هاي المخطط عايده للسنه الفلانيه والسنه الفلانيه، عم يحللوا الجلده يلي هي جلده الكتاب، اذا كانت من الجلد بياخذوها بيحللوها بيعرفوا لك يا هي منين تعملها. هلا اذا في عندهم منا مصحف، هذا المصحف تم ترميمه ترميم الجلده، يعني مو ترميم الكتاب من جوا الورق، ترميم الجلده بيبعد 300 400 سنه، بدك تفكر انه هذا الكتاب عمره 1000 سنه مو 1400. ليش؟ لانه الجلده مجدده. فهدول المصاحف الموجوده، مصحف عثمان الموجود بقاب سراي باسطنبول، تم تجديده اكثر من 4-5 مرات، وباثناء تجديده غيروا الجلده تبعه، واثناء تجديده ضافوا على بعض الصفحات مواد نشويه مشان يدعموا الصفحه من كثر ممتريه ورقيقه بدهم يسمكوها. وفي بعض الصفحات هلا بورجيكم بعض الصفحات مثلا مثل الصفحه هي ما بتنقرا نهائيا. ليش؟ لانه تعرضت للرطوبه باثناء ل 1400 سنه، تعرضت للرطوبه، قام الحبر كلياته اندمج مع الورق فش. ما بعرف شلون بتحكوها باللهجات الثانيه، بس انا بحكي باللهجه تبعي، ان شاء الله اللهجه تبعي لو توصلكم كلياتكم تفهموا. موضوع تطور الحرف العربي يختلف عن موضوع تطور التشكيل. في عندي منك شيء اسمه تنقيط الاعجام، وفي عندي منك شيء ثاني اسمه تنقيط التشكيل. هلا بنحكي بموضوع تنقيط التشكيل بالقسم الثاني من هذه الحلقه. خلينا نحط هلا موضوع تطور كلمات على وحتى وعسى ضمن المصاحف. بتروحوا بتشوفوا انه المصاحف الاقدم الكوفيه مثل مصحف عثمان الموجود باسطنبول بيكتب هي الحروف كلياتها بالالف الممدوده. هذا مو خطا املائي يا جماعه، هذا تطور في الكتابه. اتطورت بعد فتره زمنيه قالوا لا، هذول الالفات يجب ان تختار الى ياءات. هلا شو هو القانون اللي بيتبعوه بمعرفه الالف؟ يا هل ترى هي ياء ام هي الف اساسا؟ يعني انا احترت على فكره، يعني حتى راسلت جميع من العلماء اللغه اللي بعرفهم ودكاتره اللغه، انه ايمت بتكون الالف الف وايمت ممكن انه تصبح ياء. يعني مثلا في عندنا منها كلمه رحمن. هلا مثلا اذا تروح تكتب رحمن تكتب بالشكل هذا، الف مقصوره. اسحاق اسمه يكتب بالشكل هذا، تمام، الف مقصوره. الله يعني بنحط شده فوق الشده كمان في الف مقصوره. يعني مثلا ايمتى بتجي، يعني مثلا جنات، كلمه جنات هل تكتب جنات ام تكتب جنات؟ انا شفت بعض المصاحف بيكتبوا جنات بيحطوا الالف المقصوره هون. فايمت حياه مثلا بتكتب حيوات، كمان حيوت وبتحط الف فوق الواو. فايمت بتجي الالف محصوره وايمت بتجي غير محصوره. شو هي القاعده؟ يعني انا بتذكر بالمدرسه اثناء تعلمنا نحن للاملاء ايمت بتجي الالف مقصوره او غير مقصوره، ما حطوا لنا قاعده. يعني ما في واحد يقول لك والله هي الى قاعده مثلا الفلانيه، اذا اجتها الشغله مثلا حرف جر قبل منها او كسره قبل منها او فتحه بعد منها، ما في قاعده نهائيا. ولكن قدرت استشفها من بعض اللهجات. هلا مثلا باللهجه الحلبيه، بما انه انا بعرف
اهل الامي كلياتهم من حلب، وفي باللهجه اللبنانيه كمان في اصدقاء كثير من لبنان. ببعض الكلمات بيلفظوا الالف بيلفظوها ياء. يعني مثلا بدل ما يقولوا جالس بيقولوا جالس، او بدل ما يقولوا قاعد بيقولوا قاعد، بدل ما يقولوا شارب بيقولوا شارب. فايمت بتجي الالف ياء عم سوقها انا على اللهجات، بس احيانا بتزبط واحيانا ما بتزبط. يعني احيانا بتجي كمان كلمه الالف فيها بالمصحف مقصوره، ولكن باللهجه عم تلفظها بالالف. يعني ما في قاعده. بس اللهجات على فكره الحلبيه واللبنانيه جابت تقريبا 80% اجابت على بعض الكلمات الموجوده بالمصحف. ليش؟ هالكلمات هي اصلها ياء. حتى الواو، هلا مثلا كلمه حياه الالف تجي فوق الواو، علما انه تلفظ حياه وزكاه، يعني ما بتلفظ باللفظ حيوت وزكوت، علما انه كلمه زكوت وحيوت هن كلمات سريانيه وليست عربيه، علما انه المنطقه من الصين على فكره للمغرب. شايف المنطقه قديش طويله؟ في كلمات عربيه موجوده بهالمساحه الكبيره جدا. يعني مثل كلمه، علما انه بعض الكلمات بتعني بالعربي بتعني معنى اخر. هلا مثلا كلمه اهانه، إهانة إذا بتروح على أذربيجان، على تركيا، على إيران، حتى ما بعرف إذا بتروح على شمال تركيا، المناطق هاي إهانة معناتها خيانة. أما باللغة العربية إهانة يعني أنت عم تهين شخص، يعني عم تذله، يعني عم توبخه. هلا مثلا كلمة أصلاً باللغة التركية، أصلاً يعني باللغة العربية أصلاً يعني أصلاً أنا هيك عم بحكي، لا أصلاً هي يستخدم نفس الكلمة ولكن هي لها معنى ثاني، بمعنى أبداً. هلا أصلاً ما معناتها أبداً، معناتها لك إنه في كلمات نفسها موجودة بالعربي ولكن هن بيستخدموها بمعنى آخر. هلا مثلا كلمة معصوم، معصوم بالتركي بمعنى بريء، أما معصوم باللغة العربية إنه لا يخطئ، أو إذا أخطأ في مين يوجهه. أما هنيك لا، بريء. معصوم يعني بريء، يعني خلاص. المهم هذا بالنسبة لتطور الحروف هذول العلى وحتى وعسى. إذا بتشوفوا مصاحف بتكتب على بالألف المقصورة وحتى بالألف الممدودة، معناتها لساتها ما خرجت من القرن الأول، دخلت بالقرن الثاني بس ما راحت على القرن الثالث. أما بنهاية يعني تقول 160 هجرية بعصر الفراهيدي صارت الألف على وحتى وعسى وأولى كلياتها صارت من الألف المقصورة. أما قبل إذا بدك ترجع بالزمن بداية الخط الكوفي كانوا كلياتهم بالألف الممدودة. وقت بتشوف مصحف بيكتب الحروف هي كلياتها بالألف الممدودة، هذا المصحف أقدم من الخط الحجازي. الخط الحجازي 80 إلى 85% منه بيكتب الحروف هي بالألف المقصورة. هذا يعني إنه الخط الحجازي أحدث من الخط الكوفي. والعلماء اللي عم يحاولوا مثل ما قلت لكم ببداية الحلقة عم يحاولوا يبرهنوا إنه الخط الحجازي أقدم من الخط الكوفي، هن لحتى يقدموا مخططات صنعاء اللي اكتشفوها بصنعاء ويقدموها على أساس إنه هي
أقدم من مخطوطات المصاحف الأئمة. هذا كلام غير صحيح. هلا في مخطوطة من المخطوطات على فكرة، مخطوطات صنعاء فيها الخط المخفي وخط الظاهر. إذا بتروحوا بتشوفوا الخط المخفي بتشوفوا حتى بالألف الممدودة، بتروحوا بتشوفوا الخط الظاهر بتشوفوا حتى بالألف المقصورة. يعني فضحوا الخط المخفي، فضحوا. وهذا الموضوع موجود على فكرة حتى على الفضائيات، موجود عندهم مني بالكتاب براءة النسيم. بنصحكم كلياتكم اقروا الكتاب، لأنه كمان بيحكي بمواضيع الخط العربي ببحثين كاملين. تجاوز العقبة الأولى، يعني إذا بتتجاوزوا العقبة الأولى بتفهموا المواضيع هي كلياتها اللي عم بطرحها عليكم. علما إنه كتاب تطور الخط العربي كان أنا أول ما كتبته بكتاب إلكتروني موجود على النت من 2007. عم بشرح لكم كل الأمور هي. اليوم نحن داخلين على 2020 وما حدا بيجرؤ لليوم انه يستضيفني على الفضائية لحتى اطرح المواضيع قدامكم، لانه ما في ولا واحد من الازهر بيقدر يجابهني وقت اللي انا بعرض عليه المصاحف القديمة وتطور الخط العربي، وبيجي هو بدال ما يحكيني بتطور الخط العربي بيحكيني بالصلبان والفوارق ما بين الآيات. مثل كتاب المؤتمر الإسلامي وقت اللي حطوا نفس الحكي حطوه اللي يدرس بالجامعات كلياتها، إنه هذا أحدث من هذا لأنه النجوم تبعه صلبان. هذا كلام فارغ. بدكم منهجية صح؟ أنا عم ورجيكم منهجية تطور الحرف بمنهجية صح، وحطيت لكم مخطط زمني، وبما انه حطيت لكم مخطط زمني ورجيتكم الاحرف شلون تطورت من والى، المفروض هذا الكلام كلياته يصاغ يعني يجي واحد دكتور يصيغ لي اياه بشكل اكاديميه لحتى تتقدم وتحتفظ هاي الرساله، يعني تحفظ وبلش تدريسها بالجامعات، مو يروحوا يدرسونا بالجامعات انه ما في الحروف القديمه كلها غير منقطه. يا جماعه اللغه العربيه وقت اللي كانت بالفصل النبطي بالحرف النبطي بنقش امرؤ القيس، فعلا الخط النبطي غير منقط، النبطي وليس العربي. الخط العربي المسند غير منقط موجود باليمن، ما له علاقه نهائيا بالاحرف تبعنا اللي بنستخدمها اليوم نهائيا، بيشبه الاغريقي او الفينيقي. بس على كل الخط اللي بنستخدمه اليوم نحن 3 أشخاص مذكورين بالتاريخ ب3 مواقع راحوا اخذوا الخط النبطي سموه بالحديث الخط الآرامي. لا مو آرامي، لأنه النبطي هو خليط ما بين الآرامي اوكي وتوصلوه. النبطي يوصل الآرامي، الآرامي هو نفسه مثل العبري، نفس الأحرف العبرية. اجى الأنباط أخذوا الحرف العبرية ووصلوهم مع بعض، قام طلع معهم الخط النبطي. علما انه في 13 حرف ما له علاقة نهائيا بالأحرف العربية اللي بيستخدموها اليوم. حتى نقش امرؤ القيس ما بينقرا كلياته، لأنه كمان ما عم يستخدم الأحرف الثانية. يعني بتروح بتشوفوا نقوش ثانية، حرف الخين والسين والشين وهذول كلياتهم، والصاد والضاد هذول كلياتهم، والظهر هذول كلياتهم غير موجودين بنقش امرؤ القيس. بنروح هلا نحن على الاحاديث الثلاثه اللي عم بيقولوا انه طور الخط العربي. راحوا اخذوا الخط النبطي اللي سموه مثل ما قلت لكم سموه الآرامي، قال زاوجوه مع الخط السرياني. على فكره يا جماعه السريان اللي بيكتبوا بالسرياني وهي المخطوطات السريانيه هي هن في عندهم منه خط آرامي وصلوه، آرامي اللي كان موجود بتدمر وصلوه ساووه خط سرياني، سموه سرياني. والسريان
على فكرة هي منطقة سوريا الكبرى اللي هي العراق وسوريا والأردن وفلسطين ولبنان. هي المنطقة كلها هي اسمها سوريا، حتى أشوريا، يعني هذول كلياتهم أشوريين أو السيريانز. من السريان اللي عم نحكي عنهم التدمريين، في سريان ثانيين موجودين بجنوب العراق اسمهم المندائيين، كمان سريان. هدول المندائيين في لهم أبجدية تختلف عن الأبجدية التدمرية. حتى في عندهم منه حرف الصاد والضاد تماما كما رسمه موجود عندنا، الطه والظاء تماما. هلا الطه كمان موجوده عند السريان، يعني ما عملوا انه هذا الحرف فقط مندائي، لا موجود عند السريان حرف الطه بالذات. هلا بالنسبه لحرف الجيم نفسه بالسرياني ونفسه بالمندائي. حرف الدال نفس الشيء، حرف الواو نفس الشيء، حرف الطاء مثل ما حكينا، حرف الميم، حتى الميم هذا كمان موجود بالآرامي العبراني، يعني حتى العبرانيين عندهم نفس حرف الميم. هي الدائرة هي من دون امتداد، الدائرة هي لحالها. هلا بالنسبة للسين والصاد والشين والضاد، هدول الأحرف هدول مندائية، هدول ما دخل لا بالسرياني ولا بالعربي. هدول بقى وضعوا هجاء السريانية بيعتبروا فيها المندائية على الآرامية اللي هي النبطية، يعني اللي ذكر حتى حديث الثلاثة مخبص بين الهجاءات، أو بجوز بهذاك الفترة كانوا هي تسمياتهم. اليوم نحن بنسميهم غير شكل. هلا مثلا مدينة الكوفة ككوفة، بنقول الخط الكوفي أحدث لما أقدم. الكوفة ككوفة ما سموها كوفة إلا من بعد ما دخل الإسلام. كان قبل منها كان اسمها الأنبار. بس هلا اليوم نحن بنسميه كوفي. ليش؟ لأنه هو نفس المنطقة اللي كان اسمها أنبار صار اسمها كوفي فسميناها كوفي. علما إنه الخط أقدم من اسمه. شلون؟ في شغلات كثير بتصير نفس الشيء، يعني بتلاقي في شغلات كثير تغير اسمها بما انه صار اسمها مستحدث، بيتغير اسمها للاسم الحديث علما انه هي اقدم من اسمها. على كل نحن ما عم نفوت بمتاهات كثير اليوم. انا حاولت اشرح لكم تطور الخط الأحرف بالخط العربي من الكوفي إلى الحجازي، للبرهان أنه الكوفي أقدم من الحجازي، وللبرهان أنه إذا بدك تحكم أنت على أي مخطوطة إن كانت أي مخطوطة أقدم أو أحدث، بدك تروح تشوف المزايا الموجودة فيها. الأحرف على وحتى وعسى بتظهر لك هالشيء هذا وبتورجيك أني مخطوطة أقدم من أني مخطوطة ثانية. وشكرا كثير على متابعتكم، ونشوف الموضوع مو مشان نساوي مصاري، نحن ما عم نساوي مصاري يا جماعه، ننشر الوعي. يعني انت شفت هذه المقابله هي، وصلها لغيرك يا جماعه، وصلوا الرساله للكل، خلوا الناس كلها توعى. لازم الموضوع ينتشر. وشكرا لكم، وراح نشرح لكم موضوع الفرق بين التنقيط الاعجام وتنقيط التشكيل بالجزء الثاني. يلا. وهيك يا جماعه نحن بنكون برهنا على تطور الخط العربي والحروف العربيه من الكوفي الى الحجازي، ثم الى ما وصلنا الى اللي احنا اليوم، يعني بشكل منطقي وبشكل عادي. ما تروحوا تقولوا صلبان، انه ليش كانوا عم يستخدموا صلبان هون وهون، هي اقدم ويحدث. هذا كلام غباء. فلذلك حاولوا تنشروا هذا الفيديو بقدر
بقدر قد ما بتقدروا يعني بين الناس لحتى تصير توعية. ما عم نجمع مصاري من ورا نهائيا. الكتاب تبعي انا كتاب النسيج عم بيعه بمصاري. ليش؟ لانه انا بعرف وعلى علم انه انا عم بيعه بحق سندويشة همبرجر يا جماعة. $12 هون بامريكا حق سندويشة مع الكولاية تبعها مع فرنش فرايز. وين ما بتروح $12. هلا انتم بجوز انتم مثلا بالجزائر بتونس عم تستغلوا موضوع $12. يا اعزائي انا مستعد اعطيكم النسخة مجانية اذا انتم جبتوا لي فقط 5 اشخاص انتسبوا للقناة تبعنا. ليش؟ لانه انا بدي انشر الوعي، بدي الناس تجي تشوف المواضيع شو عم تصير. بعدين اذا بتروحوا بتشوفوا كم فيو للفيديوهات تبعنا، ما في 200 500 600 فيو، يعني مالنا بالملايين. بدي هالناس هدول تكتر. ليش؟ لحتى ينتشر الوعي بين الناس، لحتى يعرفوا انه وقت اللي بيقول لكم انه المصاحف غير منقطه، كانت غير منقطه وصارت منقطه، شو هو الفرق بين التنقيط وعدم التنقيط. ابو اسود الدؤلي بسنه 95 هجريه توفى. قول انه هو بلش بايعاز من الحاكم الاموي مثلا مروان بن عبد الحكم، او بجوز ابنه لمروان، يعني مو هو، ولكن الحجاج هو اللي اشرف عليه. هلا لما طلبوا منه تشكيل القرآن وضع نقاط التشكيل على الحروف، ونقاط التشكيل تختلف عن تشكيل الحروف اللي هو تنقيط الإعجام. فالتنقيط نوعين: تنقيط إعجام، وهذا تنقيط الإعجام هو وضع النقاط على الحروف للتفرقة ما بين الباء والتاء والثاء والقاف والشين، هذا اسمه إعجام. وفي عندك منها تنقيط تشكيل. هذا التنقيط التشكيل اللي وضعه أبو أسود الدؤلي. إذا عندك منك حرف مثلا لنفرض حرف الحاء، حطينا نقطة من فوقه، ولما كانوا يحطوا النقطة كانوا يحطوها بالأحمر، حط نقطة من فوقه حمراء، هي فتحة. حط نقطة من تحته، هي كسرة. حط نقطة من يساره، هي ضمة. ما كانت فتحة وكسرة وضمة، لا. هاد بعصر الفراهيدي 160 65 هجرية. هاد طريقة أبو أسود الدؤلي 60 هجرية. بين 60 و 165 اختلف تنقيط الدؤلي، اجى تنقيط الفراهيدي. بعدين الشدة إذا اجت فوق الحرف هي الفتح والضم، إذا اجت تحت الحرف هي الكسر. بعدين هي أول ما وضعها الفراهيدي 165 هجرية. بعدين تطورت صارت لا، الشدة دائما بتجي فوق الحرف، بطلت تجي تحت الحرف، صارت العلامة يا تجي فتحة يا اما كسرة يا اما ضمة، يا اما بالتنوين اللي هو درج. هذا كلياته تطور. هذا تطور التشكيل. في فرق بين تطور الخط وبين تطور التشكيل. وحتى تعرف تطور التشكيل من سنة 60 ل 165، بعدين لما تشوف الشدة شلون انتقلت، رح اورجيكم بعض المصاحف. هذا المصحف الشدة تبعه من تحت، هذا يعتبر قريب جدا لل 165 بطريقة الفراهيدي. إذا بدك تروح كمان 100 200 سنة بالحداثة بتصير الشدة من فوق دائما.
وهذا الفرق بين التشكيل، تنقيط التشكيل وتنقيط الأعجام. يا جماعة هذا الموضوع يجب أن يدرس بالجامعات، واللي لازم يدرسه هو أنا، والفيديو تبعي هذا لازم يعمل. فلذلك أنا بودي صوتي لكل الناس يلي عندهم منهم غيرة على الخط العربي وتاريخ العرب والتاريخ الإسلامي، لحتى يوثقوا الكلام اللي عم نحكيه اليوم برسالة دكتوراه. وبطلب من الجميع، أنا الكلام هذا حكيته بال 2007 وكررته، واليوم نحن داخلين على 2020 ولليوم صمت كامل، والناس عم يقولوا انه بما انه المصحف عليه صلبان بين الفوارق ما بين الآية والآية، هذا بنعتبره قبل، هذا بنعتبره بعد. غباء يعني ما بعده غباء. هدول دكاترتنا اللي عم يدرسونا شلون بدنا نفرق ما بين المخطوطات القديمة والمخطوطات الحديثة. وشكرا لكم لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله.